اجت لعندي ام فتحي، قال شو؟ جوزك عزو صاير نسونجي وعيونه زايغة. ايه وشو بعرفك امي؟ بركي من حق عيونه زايغة؟ لك ابوكي ما بتزوغ عيونه الا على المصاري، على العملة. يو كأنك ما بتعرفي ابوكي. هلا كرمالك انت، كرمال ام معروف، خلص ما بدي مصاري. والله ما عم صدق، يعني مالك بالعادة، شو القصة؟ هلا بعد مدة حتصير لحال من بعضه، يعني من العب للجيبة. وامتى ان شاء الله؟ حبيبتي شو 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 جابك على السوق؟ اللي جابني هو رب العالمين، دخيل اسمه وكرمه، مشان يكشف لي جوزي اللي عم يعشق ويتمعشق، ومشان يكشف لي جارتي وحبيبة قلبي يلي بدها تخطب جوزي لضيفتها. حبيبتي بس اوعي تكوني فكرتي. ولا كلمة. اشي بنحكي بالبيت. إيه؟ هذا جوزها ابو عين زايغه حط عينه على ام معروف وعلى الطالعه والنازله بسبلها، قامت المنظومة فكرت اني انا بدي اخطفها وجوزه لام معروف، والله وكيلة ما خلت علي ستر مغطى. شو بدك بام معروف؟ وليش عم تناضر عليها وتنغم لها بالجواز؟ هاي انت قلتيها، ودخلك شو ناقصني لحتى ما نغم لها؟ يبعت لك الهنا على هالمزحه. لا مو مزحة، هي عن جد. انا بدي اتجوز وهذا حقي، والرجال ما بيعيبوا الا مصاري. ايوه مصاري، قلت لي مصاري. وشلون جمعت هالمصاري؟ ببخلك وكحتنتك وحرمانك لإلي ولبنتي وتجويعك لإلنا. هدول المصاري حقنا إلنا أنا وبنتك اللي حرمتنا منها كل حياتنا. وهلا بدك تفرد كيسك وتصرف على مرائك وجوازتك، وهي اللي قدامك اللي عيشتها على القلة والدلة ما قالها شيء. أنت عشتي معي مثل ما عشت، يعني ما حرمتك من شيء منوب. شو علي يا عزو؟ اعمل اللي بدك إياه، بس صدقني صدقني ما رح مرق لك إياها. والله لطالع هالجوازة من عيونك عامص، عم تفهم؟ لا ودجة بخلقتي بكل برادة. شو ناقصه؟ شو ناقصه لحتى يتجوز هو؟ لك عجبك على أبوكي؟ بدي أطلب إيد أم معروف مني. لك عزو، أنت ما بتستحي؟ بنت بنتك على وش جواز وأنت رجل بالدنيا ورجل بالآخرة وعم تحكي هالحكي؟ هلا أنت شو بدك؟ اسأليها، إذا في قبول أنا جاهز. من كل عقلك؟ لك إيه من عقلي، لك من نص عقلي. والله باينتك جد عم تحكي. أم فتحي، ليش بدك تلعي لي قلبي؟ مثل ما عم بقول لك اسأليها أنت، إذا قالت إيه إيه، لا لا، يعني لا تخصميها من عندك، بركي في نصيب، ليش تقطعي نصيبها للحرمة؟ يجوز ما ألاقي أخير من عزو، حيطة أستند عليها. لك إن شاء الله الحيطة بتنقلب عليه. على الحيطة، لا حيطة ولا شيء، رجال كركوب رجله والقبر، شو بدك فيه؟ لعاد خلني أفكر. شلون؟